أمرض أبداً يا دكتور براون الدب. لا يا بيبا، أنا لا أمرض. آكل تفاحة كل يوم. إلى اللقاء. وداعاً. إنه وقت العودة. أتى أهل الأطفال ليصطحبوهم. أمي، أبي، لدي سؤال. دكتور براون الدب أتى واهتم بنا. لقد أعطانا دواء مريعاً. سيدة جزال، هل غنيت أغنيتك؟ بالطبع يا بيبا. بولي ترتدي عقد الفل وكانت يا للهول، التقط كل الكبار السعال من بيدرو. دكتور براون الدب يتحدث. أنا بيبا بيج. كل الكبار مرضى الآن. لا تقلقي يا بيبا، أنا في الطريق. مرحبا جميعا. التقطتم عدو بيدرو صحيح؟ حسنا، قفوا في صف وافتحوا أفواهكم. إن طعمه مثل الجوارب القديمة. أشكرك جداً لاعتنائك بنا يا دكتور براون الدب. من الذي يقوم برعايتك عند مرضك؟ لا أحد يرعاني، أنا لا أمرض. يا للهول، دكتور براون الدب أصيب بالسعال. لا تقلقوا. وداعاً. وداعاً. مسكين دكتور براون الدب، إنه مريض ولا يوجد أحد يعتني به. واو، ما كل هذه الكتب؟ بيبا، التزم الصمت وأنت في المكتبة. لماذا؟ لأن الناس يأتون إلى هنا للقراءة والهدوء أيضاً. التالي من فضلك. آنسة أرنبة هي أمينة المكتبة. مرحباً مامي بيج، أتعيدين هذه الكتب؟ أجل أنسة أرنبة، لنبدأ. لماذا يصفر الحاسوب؟ يصفر ليتأكد أنكم لم تستعيروه منذ وقت طويل. ربما استعرته لوقت طويل فعلاً. لا تقلق دادي بيج، ليس بهذا السوء. أوه، يا للهول، لديك الكتاب منذ 10 سنوات. ما هذا يا أبي؟ عذراً آنسة أرنبة. لا بأس، الآن يمكنك استعارة آخر. آنسة أرنبة، هل يمكن أن نستعير أنا وجورج كتاباً؟ بالطبع، قسم الأطفال يوجد هنا. أوه، انظر، جنيات، زهور وفساتين جميلة. مرحباً بيبا. أوه، مرحباً بك يا داني. سأستعير كتاباً عن كرة القدم. مرحباً بيبا. مرحباً يا سوزي. لدي كتاب عن الممرضات. اختار جورج كتاباً عن الديناصورات. ديناصور. انظروا ماذا وجدت. معلومات أخرى في عالم الإسمنت. كتاب القرد الأحمر. ليس كتاب القرد الأحمر، إنه ممل جداً. ولكن هذه قصة أخرى تبدو أكثر مرحاً. بل ليست كذلك. يحكى أن كان هناك قرد أحمر. قد تحمم ونظف أسنانه وذهب للنوم. لا، إن حاسوب الشاحنة يتكلم. ذكي صحيح؟ يساعدك الحاسوب لمعرفة طريقك. لكن كيف يعلم أين نريد الذهاب؟ تقولين له. أوه، مرحباً سيدة حاسوب الشاحنة. مرحباً. نحن ذاهبون في عطلة، أيمكن تحديد الطريق؟ أكمل في الطريق مستقيماً. أشكرك على المساعدة. على الرحب، فلتستمتعوا. سنذهب في عطلة بشاحنة التخييم. خطر، خطر، الزيت ينفد. ما هو الزيت؟ الزيت يساعد المحرك ليعمل بسلاسة. وهل سينفد هذا الزيت؟ لا، هذه التحذيرات تعطيك بعض الوقت. لقد نفد الزيت. أوه، يا للهول. من حظي لدي علبة زيت إضافية. أحسنت
يا دادي بيج؟ ببساطة نقوم بسكب الزيت في فوهة المحرك. ما الخطب؟ لا يوجد شيء هنا، لقد اختفى المحرك. إنها الحمل الأم مع الحمل سوزي. مرحبا يا سوزي. مرحبا يا بيبا. لقد فقدنا محركنا الآن. فقدتم المحرك؟ أجل، لقد اختفى كلياً. أود أن أساعد، ولكني لا أعرف شيئاً عن المحركات. قد تكون هذه مزحة، لكن هذا يشبه المحرك. أجل، تحديد جيد. محرك شاحنة التخييم في الخلف. انتهيت. إن هذا الزيت كاف. شكراً على المساعدة. على الرحب، استمتعوا بوقتكم. أين سأضع حقيبة دلفين؟ في غرفتي في أعلى المنزل يا أبي. وهذه الحقيبة لليلة واحدة؟ أوه نعم، لهذا أحضرت حقيبة صغيرة فقط. دلفين جاءت لتمارس التحدث بالعربية، لذا علينا مساعدتها جميعاً. حسناً يا أمي. أولاً علي التأسف، لا أتحدث العربية بشكل جيد. تتحدثينها بشكل معقول. أنت طيب للغاية مسيو بيج، لكن هل يمكنني السؤال بخصوص التحدث بالعربية؟ بالطبع، أنا خبير في التحدث. تفضلي بالسؤال. هل الأفعال الموجودة في العربية كلها أفعال ماضية أم أفعال أمر؟ في الواقع تأخر الوقت. أن نرتب سرير دلفين؟ أمي، أتنام دلفين في سريري بوسادة على كل جانب؟ فكرة جيدة. بيبا ودلفين ينامان على كل جانب من نفس السرير. يا أطفال، هيا إلى النوم. غداً يومكم مشغول. دلفين ستزور مجموعة لعبكم. واو. دوغمي بيان. دوغمي بيان، ليلة سعيدة بالفرنسية. لست ناعسة إطلاقاً. لنغني أغنية تجعلنا ننام. أجل. Frère Jack, frère Jack, dormez-vous, dormez-vous, sonnez les matines. أغنية دلفين الفرنسية الجميلة تسببت بنوم الجميع. Ding, ding, dong. كم من المرات أطفأت ناراً يا آنسة أرنبة؟ أبداً، لم أطفئ واحدة، لكن استعدي دائماً. إنه هاتف الحريق. فلتجيبيه يا بيبا، من المحتمل أنه والدك. حسناً. مرحباً، محطة الإطفاء. أهلاً بيبا. أوه يا أبي، هذا أنت. ألم تقل لك أمي إن هذا الهاتف خاص للحرائق فقط؟ هل تعطيني الآنسة أرنبة من فضلك؟ أبي يريد التحدث إليك. مرحباً يا دادي بيج، هذا الهاتف يستخدم فقط عند وجود حريق! حريق! يا للهول، حفل شواء دادي بيج يحترق. حريق! حريق! الأمهات إلى الإنقاذ. تمسكا. حريق! حريق! دين دونج دين دونج. سيارة آنسة أرنبة للإطفاء. ارجعوا للخلف يا آباء. الكلبة الأم، هيا افتحي المياه. أمرك مامي بيج. انطفأ الحريق. نشكرك لإنقاذنا. عفواً، نحن دائماً في الخدمة. خدمة إطفاء الحرائق للأمهات. والآن بعد أن بللت آنسة أرنبة حديقتنا، نستطيع جميعاً القفز في برك الطين. أحب سيارات الإطفاء، خاصة عندما تقوم بصنع براكوتين. تنين مخيف. بيبا، جورج، إلى النوم.
لكن جراندبا بيج لم يقم بإكمال القصة بعد يا أبي. سوف أنهيها. سأكون في الأسفل بسرعة. حسناً، هناك ولد، شجرة فاصولياء، قلعة، أميرة جميلة، فارس شجاع، طباخ، ساحر وتنين مخيف. وملك جائع للغاية. إذن تناول الجميع عشاء كبيرا وعاشوا بسعادة أبدية. النهاية. ثم أقاموا حفلة وجاء كل أصدقائهم. حسناً، يجب علي أن أحل هذا. دادي بيج. أوشكوا على النوم. شكراً، سوف أتولى الأمر. عليك إنهاء القصة يا أمي. حسناً، بسرعة، أخبريني ماذا حدث. كان يا مكان في قديم الزمان منذ زمن بعيد. مامي بيج ظلت هناك لمدة طويلة. يمكنني سماع شخيرهم. وأخيراً بيبا وجورج نائمان، وعاشوا جميعاً في سعادة أبدية. النهاية. بيبا؟ جورج؟ هش، إن أمي نائمة يا أبي. يبدو أن الأميرة بيبا هي الأفضل في قراءة القصص. هذا صحيح بالفعل. انظروا ماذا لدي. مثلجات. أوه، إنها ألواننا المفضلة. صحيح، الأخضر لي، البرتقالي لي، الفراولة الحمراء لي، ولون جورج أزرق. يم يم يم. انظروا، لقد سطعت الشمس. وانظروا أيضا ماذا حدث. قوس قزح. بيبا وجورج يحبان قوس قزح. يظهر قوس قزح بوجود الشمس والمطر في نفس الوقت. أوه. إنه بألواننا المفضلة كلها. أجل، أحمر وبرتقالي وأخضر وأزرق. وتعلمان ماذا ستجدان بنهاية قوس قزح؟ كلا. تجدان كنزاً. أوه، أيمكننا الذهاب وإيجاد الكنز الآن؟ حسناً، تبدو نهاية قوس قزح كأنه على التل التالي. هيا لنذهب. يوم مشمس ممطر، قوس قزح هنا لنلعب. قوس قزح، أحمر برتقالي أصفر أخضر أرجواني وأزرق. قوس قزح، يوم مشمس وممطر. ها نحن. أوه، أين ذهب قوس قزحنا؟ تحرك للتل التالي. قوس قزح مشاغب. هيا لنمسك به. قوس قزح، يوم مشمس وممطر. لقد توقف المطر واختفى قوس قزح. بيبا وسوزي وصلتا إلى مجموعة اللعب. مرحبا جميعا. أهلا بيبا. أهلا سوزي. أهو صغار، سنلعب لعبة المتاجر. من يريد أن يكون البائع؟ بيبا وسوزي ستكونان بائعتين، أما الباقي فسيكونون مشترين. بيبا وسوزي ستديران محلهما الخيالي. ماذا علينا أن نفعل؟ سأتولى أنا المال يا سوزي، وأنت رتبي الأرفف. حسناً. الكلب داني هو أول مشتر. مرحباً أيتها البائعة. مرحباً يا داني. أريد بعض البسكويت من فضلك. سوزي، هل لدينا أي بسكويت؟ لا، ولكن لدينا هاتف لعبة. وكم سيكلف هذا؟ يا داني، سيكون ذلك ب100 جنيه. شكراً لك. التالي لو سمحت. مرحباً بك يا بائعة. أيمكنني الحصول على رغيف خبز؟ لا، لكن يمكنك الحصول على منزل اللعبة. أضعه في حقيبة يا سيدي؟ أجل من فضلك. سيكلفك ذلك قرشاً من فضلك. أوه،
ليس معي ما يكفي من المال. يمكنك الدفع المرة القادمة. أوه، يا له من عمل صعب. أجل. مرحبا يا بائعة، ماذا يمكنني أن أشتري مقابل 1,000,000,000 جنيه؟ أخبريني، ماذا لدينا مقابل 1,000,000,000 جنيه يا سوزي؟ لدينا جزرة. نعم من فضلك. الأرنبة ريبيكا تحب الجزر. إن ثوبي به بعض الطين. مامي بيج وجورج وجدا أشياء أخرى ليغسلاها. أحسنت يا جورج. نضع الملابس هنا ثم نشغلها. تمتلئ الغسالة بالصابون والماء الساخن. اغسل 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 اغسل. تجعل الغسالة الغرفة كلها تهتز. أوه بيبا، أين ثوبك؟ أنا أقوم بغسله. ماذا؟ أوه لا. انظري يا أمي، ثوبي الأحمر أصبح نظيفاً الآن. أجل يا بيبا، ولكن انظري ماذا فعل. يا للهول، لقد حول ثوب بيبا الأحمر كل الملابس إلى وردي. الوردي ليس أفضل لون لقميص كرة القدم. أوه. لقد عاد دادي بيج من العمل. مرحبا جميعاً. مرحباً يا أبي. دادي بيج، لدينا مشكلة صغيرة أخبريني لاحقاً. يجب أن أستعد لكرة القدم. أين قميص كرة القدم؟ هنا. لا تكوني سخيفة يا بيبا، هذا أحد أثواب أمك، إنه وردي. لا يا دادي بيج، إنه قميص كرة القدم. لقد اتسخ بالطين قليلاً، لذا غسلناه. ثم اتسخ كل شيء بعدها. آسفة يا أبي. أنا لا أستطيع ارتداء قميص وردي. ولم لا يا أبي؟ إن الوردي لون جميل. ماذا تظن يا جورج؟ جورج لا يحب الوردي. يا للهول، قارب جرامبا بيج اصطدم بجزيرة صغيرة. جدي، نحن عالقون. سأتصل بجراني بيج، تستطيع مساعدتنا. أوه جرامبا بيج أسقط هاتفه في الماء. جراني بيج تتحدث. مرحباً مرحباً مرحباً. بطريقة ما علينا إرسال رسالة إلى جراني بيج. رسالة إلى جراني بيج. بولي يمكنه الطيران لجدتي. فكرة جيدة يا بيبا، ويمكنني تلقين بولي ما سيقال. جراندبا بيج يقول النجدة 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 النجدة. كما تريان سهل للغاية. جراندبا بيج يقول سهل للغاية. أيها الطائر العجوز. أيها الطائر العجوز. مرحباً، ما هو الأمر؟ جراندبا بيج يقول. ماذا يقول جراندبا بيج؟ أيها الطائر العجوز. أوه، النجدة النجدة. يا إلهي، إنه في حاجة للمساعدة. الكلب الجد. مرحباً يا جراني بيج. جراندبا بيج يحتاجنا. هل يمكنك إنقاذه؟ سيدتي، هذا سوف يسعدني. مرحبا. أهلاً، في حاجة للإنقاذ يا قبطان؟ ربما. هل تريد أن ينقذك قاربي القديم الصدئ؟ نعم، من فضلك أيها الكلب الجد. امسك بهذا. أمرك أيها القائد. الكلب الجد هو صديق جرامبا بيج المقرب جداً. اللعبة تادي مفقود. أبي، لقد أضعت اللعبة تادي. لا تقلقي يا بيبا، متأكد أننا سنجده. مرحباً، كيف كان يومك؟ أبي، أضع اللعبة تادي. أوه لا. لكن لدي خطة لأجده.
كيف يمكن أن نجد اللعبة تيدي يا أبي؟ أولاً سنطبع كل صوره التي التقطناها. مامي بيج تفرغ حقائب التسوق. لأين ذاهبون؟ سنلصق صور اللعبة تيدي على الأشجار. أوه، أبي انتظرني. لم نلصق صوراً على الأشجار يا أبي؟ عندما يرى الناس صور اللعبة تيدي، المفقود سيساعدوننا لنجده. أوه، هذا تيدي في سريري. هذا تيدي في المطبخ. وهذه صور جورج مع تيدي في المتجر. أوه، اللعبة تيدي. أعلم أين هو. أوه، مرحباً. أمي، نعلم أين هو اللعبة تيدي. نعم، إنه في الحقيبة مع المعكرونة والطماطم. بيبا تعرض ألبوم اللعبة تيدي على صفها. كنت قلقة ألا يحظى تيدي بمغامرة ممتعة معنا، ثم من حسن الحظ أضعه أبي حينها في المتجر. ولكننا وجدناه مجدداً في التسوق. قد كانت مغامرة ممتعة. بالفعل كانت. وأخيراً، هل نحن جاهزون الآن؟ سيد كلب ذقن، أنا أحتاج الذهاب إلى الحمام. وأنا. ما الذي يؤخرهم؟ مرحباً، الكلب الجد. اعتقدتك قلت إنكم في الطريق. نعم، لقد أوشكنا. لقد أخذ لم شمل الفريق وقتاً. اسحب المرساة، أطلق الشراع. أمرك يا كلب الذقن. نحن القراصنة في البحور الزرقاء لنجد كنزنا الذهبي. أطلقوا الشراع. هي استعدوا للوصول. وصل الأطفال إلى بستان جرامبا بيج. اللعبة هي أن يجدوا الكنز دون أن يمسك بهم. شجعوا القراصنة. يا أمي. أتمنى ألا يكون هنا قراصنة يحاولون أن يأخذوا كنزي العزيز. بيبا وأصدقاؤها حصلوا على العملات دون أن يمسك بهم. إنها عملات الشوكولاتة. الجميع يحبون عملات الشوكولاتة. يام. أمسكت بك. الكلب الجد أمسك به. هل تحاول أن تأخذ كنزي؟ إنه ملكي، فزت به باجتهاد وعدل. أوه لا، لم تفعل. أوه نعم، فعلت. أنا أشكركما للغاية على لعبة القراصنة الممتعة. أوه لا داعي للشكر. أوه نعم، لقد حظينا بالمتعة. عيد ميلاد سعيد يا داني. هذا أفضل حفل قراصنة على الإطلاق. بيبا وجورج يحبان النزهة. البط ها هو هناك. توقف يا أبي، نحتاج بعض الخبز للبط. حسناً. أهلاً سيدة بطة. أتى الكثير من البط. كل إخوانها وأخواتها قد أتت. وقد أتى الكثير من البط. إنهما جدة وجد البط. وها هم جميع العمات والأعمام. وكان هذا آخر غدائنا. قولوا شكراً لدادي بيج أيها البط. على الرحب والسعة. أنا أحب أرض البط. وقت العودة إلى المنزل. أتساءل أي طريق أقصر إلى البيت؟ قد مستقيماً للأمام في النهر. أوه، هل هذا صحيح؟ أجل، قد إلى النهر. لا يمكننا القيادة في النهر. أجل، ما تقوله هراء. من فضلك اضغط الزر الأزرق.
شاحنة التخييم تسير باتجاه النهر. لقد تحولت شاحنة التخييم إلى مركب. لم أكن أتوقع ذلك. أهلاً بكم في سيارة المستقبل. انظروا، إنه الكلب الجد، والكلب داني أيضاً. مرحبا يا دادي بيج. مرحبا بك. نبحر في النهر بشاحنة التخييم. قد لأعلى التل التالي. أتأكل حديقتك الخضروات؟ لا يا بيبا، هذه القشور من أجل كومة سمادي. ما هذا؟ هيا نرى، ها هو ذا. إنه صندوق خشبي. أجل يا بيبا، ولكنه صندوق خشبي ذكي جدا. أقوم بوضع هذه القشور في الأعلى، ومن الأسفل يأتي سماد جميل غني خصب جدا. كيف تفعل ذلك؟ أهو صندوق سحري؟ هو لا يا بيبا، لدي بعض الأصدقاء الصغار الذين يساعدونني. أين؟ هيا انظري هنا. أجل، ديدان ملتوية. ملتوية. تحول الديدان جميع الخضروات والفاكهة إلى سماد. جراندبا بيج، أيمكن أن نجد المزيد من الديدان لكومة سمادك؟ يا لها من فكرة رائعة. هيا يا جورج، لنجد المزيد من الديدان. دودة ملتوية. ملتوية. أنت دودة ملتوية. أنت دودة ملتوية. كيف حالك؟ أنا أحبك. دودة ملتوية. أحسنت صنعاً. كوني دودة ملتوية مطيعة وحوليه كله إلى سماد. هيا. وبعد ذلك يمكن استخدام السماد في... أعرف. تضع بذرة في التربة، ثم تغطيها بالسماد، ثم تنمو إلى شجرة. أجل يا بيبا. وبالحديث عن الأشجار، يستحسن أن نساعد جراني بيج. إنها تجمع الفاكهة في البستان. لن تكون الغرفة أرض الديناصورات بعد الآن. هذا مشفى. وسأكون أنا الطبيبة المهمة. وهذا الديناصور مريض. أوافقك يا طبيبة، إنه أخضر مريض جداً، يجب أن يذهب للنوم. وهذا الديناصور لونه بنفسجي مريض حقاً. أجل يا طبيبة، يجب أن يذهب للنوم أيضاً. ديناصور! أصمت، التزم الهدوء في المشفى. الغرفة ليست مشفى بعد الآن، أصبحت محطة قطار. لا يوجد أي قطارات في أرض الخيال. أوه، والآن الغرفة أرض الخيال. الأشياء الجميلة فقط في أرض الخيال. لماذا كل هذا البكاء؟ جورج وريتشارد يريدان لعب الديناصورات والقطارات، ونحن نريد أن نلعب المشفى والجنيات. أرى أن المطر قد توقف بالخارج. إذن يمكنكم اللعب بالخارج. ولكنهم يحبون لعب الأولاد الصغار، ونحن نحب لعب البنات الكبار. ولكن بعد أن تمطر، ماذا تجدون عادة في الحديقة؟ برك طين. وتوجد برك الطين من أجل القفز لأعلى وأسفل. الجميع يحب القفز لأعلى وأسفل في برك الطين، سواء كانوا بنات كباراً أو أولاد صغاراً. يمكنك فعلها. لقد وصلت حافلة المدرسة إلى قصر ويندي، والآن ليستمتع الجميع بالنزهة. ماء. يا له من يوم مشمس وجميل، ويا لها من طريقة مريحة لجمع المال. ماء. لقد وصل دادي بيج إلى محل البقالة.
كل هذا الجري جعله عطشا. هيا لننظر عبر المنظار. أستطيع أن أرى أبي. المنظار يجعل كل شيء يبدو أقرب. أوه، إنه لا يجري سريعاً. وصل دادي بيغ إلى مرآة الكلب الجد. كفى، لا أستطيع. لقد توقف أبي. تبدو ساخنة، تحتاج لشيء يبردك ويعطيك طاقة. مصاصة ثلج. أشكرك كثيراً. هذا لطيف. دبور، إيش ابتعد أيها الحشرة الصغيرة. يريد الدبور مشاركة مصاصة الثلج. لا، هذه خاصتي. بدأ الوالد يجري ثانية بسرعة كبيرة. مرحبا! ابتعد! توقف الآن يا دادي بيغ. لدينا المال الكافي لإصلاح سقف المدرسة. أبعد دادي بيغ الدبور. أحسنت يا دادي بيغ. هذا الجري الزائد يعني المال الكافي لحافلة جديدة. شكراً دادي بيغ. على الرحب والسعة.